ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة عالم أم فرح للخياطة. اليوم البنات غادي ندير فيديو على إعادة تدوير هذه بيجامة كانت ديال الوالدة. لقيتها صافي ما بقيتش باغاها وغادي نصاوب منها كيطمى لبنتي، مع العلم انني انا عندي ديبلوم في الخياطه في البلدي، ما عندي حتى شي فكره على الرومي، ولكن بثقافتي العامه كنقاد بزاف ديال الحوايج اللي كيكونوا ما عندي ما ندير بهم. كنولي نقادهم لبنتي، بحال مثلا كطماط كابيتشو. كنصوب بزاف ديال الحوايج. المهم انايا لقيت هاد الفرصه هذه، عندي هاد البيجامه غادي نعاود فيها كطمه فوقاني بالسروال. خليكم معايا حتى لاخر الفيديو باش تشوفوا كاع المراحل. المهم بالنسبه للناس اللي ديجا كيخيطوا، يعني ديجا عندهم الخياطه في يديهم والفصاله، ما كيكونش عندهم يعني ما يكونش عندهم فكره على كيفاش يعاودوا الحوايج لوليداتهم. وهذا انا غادي نوريكم الطريقه كيفاش، لحقاش انايا ما عنديش صراحه ما عنديش طريقه اللي كنفصل بها السراول، فهذا علاش كندير طريقتي الخاصه. خليكم معايا حتى لاخر الفيديو. هنا البنات هو الثوب ديالي هنايا على 4، هذه الجهه اللي مطويه مسدوده غادي نحط عليها السروال ديالي هكايا هنا، وغادي ما غنمشيش مع هنا، غادي ناخذ غير هاد الزائد هنايا وغادي نخرج هكا وغادي نهبط، وانا كنزيد سنتيم ديال الخياطه بحال هكا. هنا عندي الزايد غادي نحيدو هكا، وهذا هو السروال ديال بنتي كما كتشوفوا. ها هو هذا هو هذا هو السروال. غادي نخيطوه، غادي نزيد له باندا من هنايا الفوق، غادي ندير فيها واحد 10 ديال السنتيم. غادي نشوف هذا هنايا، غادي نعبر غادي نعبر هنا ونشوف شحال عندي 17. غادي نزيدها على 4، هي 17 نزيدها 4 المرات بحال هكا. غادي نشوف شحال غادي تعطيني الطوطال كامل، غتعطيني 70. غنشوف هنايا الباندا ديالي واش فيها 70 فيها 60، اذا غادي نقسمها على جوج. هنايا غادي ندير 35 35، نشوف العرض شحال فيها، قلنا 5. اذا خاصني نزيد نهبط 5 هاد السنتيم. غتجيني هي هادي مع الخياطه هي 7. عفوا غادي نقادد الباندا ديالي اللي غادي نزيدها
مع الجانب مع الزياده ديال السروال بحال هكا. غنمشي نقاد الثوب باش ما تجينيش الباندا فيها الديكالاج بحال هكا. غادي ناخد السنتيم ديالي، غادي نشوف شحال هنايا عندنا 13 او بالاحرى 12، هي هذيك سنتيم من هنا وسنتيم من هنا ديال الخياطه. هنا غادي نقولنا عندنا 70، غادي نقسموها على جوج غادي تعطينا 35 غنزيدو 38 هكا. غادي نطراسي وغادي نقطع هنا وغادي نقطعها على جوج. بحال هكا غادي تجي البوندا ديالنا هكا. بالطريقه هذه غادي نشدو السروال وهذا وغادي نحطوه هكذا. غادي يجي الباندا من الفوق ومن التحت. هنا غادي نكون وصلنا للنهايه ديال السروال. دابا غادي ندوزو، غادي نحطو هذا الشيء على جنب، غنحيدو علينا لي شو باش ما ندوخوش هكذا. وغادي نحيدو علينا هذا الشيء. دابا غادي ندوزو الفوقاني. بقالنا فوقاني ديال الكتمه هكا. هنا بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش درايه بالفصاله بصفه نهائيه، ما عندهمش الخياطه، غادي نوريكم طريقه سهله. بالنسبه لي انايا غادي نعبر الكتاف د بنتي وغنجي لهنا للوسط وغادي نشوف شحال عندي، وغناخد الكتاف زائد الدورة ديال الكور وغادي نهبط مع التركيز. غادي ناخد الطول داكشي الكافي. المهم غادي نولي ندير درس ان شاء الله باذن الله خاص بالفصاله بجميع التفاصيل ديالها. ولكن هنايا انايا عندي فرصه ديال هاد البيجامه، بغيت نعاود لها اعاده تدوير. المهم ندير الطريقه اللي ممكن يعرف لها كل شيء، سواء اللي معلم الخياطه او لا. هنا غادي ناخد هكا الكبوط ديال بنتي هكا، غادي نحاول نمشي مع الخياطه وانا كنتني هكا. وهكا هنا وغادي نبدا نقطع. غنوصل لهنا، غادي ندير واحد الدوره خفيفه هكا. نفس الشيء في الجهه الاخرى.
هنا غادي نمشي مع الجنب الاخر بنفس الطريقه. دائما سنتيم زايد او حتى لجوج الجنب معليش. هنا غادي ندور واحد الدوره بسيطه هكايا، غادي نحيد ها هو الفوقاني ديالنا. هنا لواحد الملاحظه، بامكاني اني نقطع العنق لحقاش غادي يجيني كبير، واحد جوج ديال السنتيم غادي حتى 3 السنتيم. ها هي هنا غتشوفوا معايا 3 ديال السنتيم هنا، وغادي نشوف 3 السنتيم عندي هنا، وغادي نديرو بحال هكا. وغادي نقطع باش ما يجينيش العنق كبير بزاف. وهنا كذلك نعاود نفس العملية. هنا كذلك 3 سنتيم، وهنايا 3 سنتيم، وغادي نقطع هكا. هنا عندي كميمات هما هادو، غادي نحاول نتخلص من الزائد بحال هكا. هادو هما الكميمات. هنايا لا ميم شوز. هنايا عندي مشكل في انا البيجامه، كون كتعرفوا البيجامات ديال السوق، شوفوا المشكل. انا غادي نقاد هكا بلا ما نعبر على بنتي. غادي نشد في الكم، وغادي نحطو حتى التركيز، وغادي نشد العبار ديالي. غادي نزيد واحد السنتيم ديال الخياطه هنا كذلك، هنا ناخذ التركيز ديالي هكا، وغادي ندير واحد بحال هكا، وغادي نقطع. هادو هما الكميمات ديالنا، غادي نحطوهم هنا. عندنا هاد الجيب ما نضيعوهش حتى هو، غادي نحاول انني نقطعو ونصغرو على قد بنتي. غنمشي مع هكا،
ما غاديش نقسمو وما غاديش نقص منه، لحقاش منين غادي يتخيط غادي يرجع صغيور هكا. غادي يجينا هنايا نديرو هنايا في الجنيب هكا. غادي نحيد عليا هاد الصديفات، غادي نقلب على صديفات يكونوا احسن. هكا دابا غادي ندوزو باش نخيطوهم وتشوفوا الشكل النهائي من بعد. هانتوما البنات، ها كي جات لبنتي ها الجويب، شوفوا كي جا الكميمات دوري. شفتوا كتجي مزيونه. هي بيجامه كنا غادي نرميوها، ها انايا صوبت منها لبنتي. شفتوا كي جات زوينه. الواحد ما يضيعش بحال هاد الفرص بحال هكايا. كنتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو ديال هذا النهار. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو اشتركوا في القناه وديروا لايك وتابوناو عندي وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. الى فيديو قادم ان شاء الله.